عندي لك بعدا واحد السؤال اللي كيطرحوه بكثره بعض الاشخاص اللي كيقول لك هاد الناس هادو ديال هاد الاساتذه المتدربين قبل ما يدخلوا يوليو اساتذه متدربين فهم عارفين بان هاد المرسومين كاينين، حيت كيقول لك ماشي والدين اليوم هادو انتم كاساتذه شنو غيكون الرد ديالكم على هاد الناس اللي كيتسالوا هاد التساؤلات اللي كيعتبروكم انكم دابا كتجاوزوا القانون بهاد القضيه؟ لان اولا هذا الكلام ولا هذا السؤال هو سؤال مردود عليه قانونيا، ويمكن ان نفسره بشكل واضح، وهو ان في الوقت يوم 23 بالضبط يوليوز 2015 صدقت الحكومه المغربيه على المرسومين المشؤومين. يوم 23 يوليو صدقت المجلس الحكومي على هذه المرسومين المشؤومين، لكن في الوقت اللي حنايا دوزنا المباراه، في الوقت اللي اننا سجلنا بشكل رسمي في المراكز الجهويه لمهن التربيه والتكوين، كان هذين المرسومين مجرد مشروع، وحينما اقول مشروع يعني لم يتخذا بعد الصبغه القانونيه، لانهم لم ينشرا في الجريده الرسميه الا يوم 10 اكتوبر 2015، في الوقت اللي كنا حنا سجلنا بشكل رسمي في المراكز الجهويه يوم 7 اكتوبر 2015. وبالتالي فالقانون المغربي هو قانون لا يطبق باثر رجعي، ومن هنا نقول نحن كاساتذه متدربين نحن نرفض رفضا باتا تطبيق هذين المرسومين، اولا ليس على هذا الفوج وفقط، بقدر ما هما جاوا باش يضربوا المدرسه العموميه، جاوا باش يضربوا التعليم المغربي، جاوا باش يضربوا الحق في الوظيفه العموميه، جاوا باش يوجهوا يعني القطاع ديال التعليم في الاتجاه ديال الخوصصه. فنحن نرفض كل هذه الاطياف، وبالتالي فمن حقنا كاساتذه متدربين اننا نرفضوا هذا الشيء. على المستوى القانوني نقول على اننا عندنا الحق ولازلنا على الحق. علاش؟ لانه المرسومين نشروا في الجريده الرسميه من بعد ما تسجلنا حنا في سميتو. اعتقد هنا الامر واضح جدا، وهذا الشيء اللي خلانا كتنسيقيه وطنيه نفشلوا هذه المعركه البطوليه اللي وصلت للشهر اواخر الشهر الثالث ديالها. وهذه المده ديال 3 شهور هي دليل واضح على فشل وزاره التربيه الوطنيه والتكوين المهني، ومن خلالها الحكومه المغربيه في التعاطي مع الملف، باعتبارها تتعاود مع انها تتعامل مع الملف بالمنطق ديال الحوار من اجل ايجاد الحلول الجذريه لهذا الملف، اصلاح الملف ديال التعليم بشكل واضح جدا اللي كيخدم الشعب المغربي. كنلقاوها كتعاطى مع هذا الملف بالمنطق ديال الزرواطه، بالقمع، بالهمجيه، بكذا، وهذا ما يفسر الفشل الذريع للدوله المغربيه وللوزاره المعنيه في التعاطي مع هذا الملف هذا. حنا من دورنا انا عندي واحد التساؤل بسيط، سميتكم نتوما الاساتذه يعني اساتذه، يعني نتوما مشروع استاذ، من بعد غادي يولي سميتكم الاساتذه المعطلين، يعني دابا نتوما اساتذه متدربين في انتظار انكم تصبحوا اساتذه معطلين، وبالتالي غادي يولي عندنا واحد الفوج ديال المعطلين غينضاف لهاد الافواج الاخرى. كاين الدكاتره المعطلين، كاينين طلبه المعطلين، كاين ما عرفت شكون ثاني معطلين، واخا المغرب كله معطل، غتزادوا انتم كاساتذه وغادي توليو معطلين، في حين ان الدوله كتبجح وكتباهى بانها كتنظم العديد من الورشات الاصلاحيه بما فيها التوظيف، وكنلاحظوهم كيقول لك تراجعت نسبه البطاله بقد وقد. ها هما دابا كيوجدوا غادي يتزادوا يعني. اولا بالنسبه لهاد المرسومين اللي جاوا الان واللي صدرهم وزير التربيه الوطنيه واللي بصدد النقاش معاهم، كيقولوا على انهم دخلت 10,000 واحد 10,000 استاذ متدرب الى المراكز الجهويه، لكن قانون الماليه ديال 2016 خلق فقط 7,000 منصب لوزاره التربيه الوطنيه، في حين ان 3,000
استاذ متدرب اللي تخرج من المراكز الجهويه يقولون على انها خصها تمشي للقطاع الخاص وخصها تمشي للدول الاجنبيه من قبيل الدول ديال الخليج لانها تخدم فيها. نحن كتنسيقيه الوطنيه لا يفوتنا الا ان نشجع وندين هذا الشيء هذا. علاش؟ نظرا لانه نحن نرفض اننا نكونوا جيش من الاساتذه اننا نخسروا عليهم فلوسنا، فلوس ديال الشعب، نخسروا عليهم فلوس ديال الدوله وكنخرجوهم يوليو معطلين، ولا في العوض ما اننا نخسروا عليهم الفلوس ونخدموهم في القطاعات العموميه اللي يخدموا ولاد الشعب ديالنا كنصدروهم للخارج في الوقت اللي الدول الاجنبيه هي عندها ما يكفي من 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 من, من, من الاموال باش تكون الاطر ديالها. فهذا لا يعقل على ان نخسروا فلوس الشعب، فلوس الدوله المغربيه على اطر مغربيه وعلى ابناء الشعب ديالنا ونصدروهم او نزجوا بهم في البراثين ديال البطاله. هذا الشيء كيجي في السياق ديال ان الحكومه المغربيه في الوقت اللي تحملت المسؤوليه جات في البرنامج الحكومي ديالها كتقول على انها ستحاول من خفض نسبه البطاله، الا اننا نلاحظ ان نسبه البطاله لحد الان فاقت 9.7% فهذا شيء خطير وخطير جدا، الشيء اللي ممكن يؤدي الى ارتفاع النسبه ديال البطاله بشكل عام، وكيؤدي كذلك الى نسبه الاميه، نسبه الفقر، نسبه التهميش، وهذا كله ممكن يؤدي الى انفجار شعبي في اي لحظه والى احتقان شعبي في اي لحظه. وبالتالي نحن كتنسيقيه وطنيه واعيا منا ودفاعا على ملفنا الاجتماعي الا وهو ملف الاساتذه المتدربين نقول لا ثم لا، نقول لا ثم لا لخوصصة القطاع التعليم، لا ثم لا لجعل المراكز الجهوية تخرج أساتذة معطلين، لا ثم لا لكل يعني الحلول الترقيعية التعاطي مع هذا الشيء. ونقول على أن راه من حق جميع أبناء الشعب يستافدوا من الحق الوظيفة العمومية، وراه مازال مستمرين أبى من أبى وكره من كره إلى إسقاط المرسومات. مؤمن كلمة ختامية غادي نقول واحد النقطة بالنسبة للنقطة ديال الأساتذة المتعلمين المتدربين، فما هي إلا النقطة التي أفاضت الكأس، لأنه كان في الأول كان واحد كنا سمينا ديك الساعة التعريف، وشو شحال ديال السنوات دازت وعربوا عربوا في آخر المطاف ولاو باغي يرجعوا للفرنيط. هاد التعريب الأول ما صدقش وعاد غيرجعوا دابا للفرناصة. واش كنقولوا اذا هاد النقطه ديالكم نتوما كاساتذه متدربين راه ما هي الا نقطه في بحر لهاد المشاكل اللي كيتخبط بها القطاع ديال وزاره التعليم على ايين. كما قلت المره الفايته كنعاود نقولها اليوم كجديدة نيوز موقع اخباري، نحن متضامنون معكم ايها الاساتذه المتدربون وتحيه لكم. اولا بدايه نشكر جريده جديدة نيوز اولا على تضامنها المبدئي والمشروط مع الملف ديال الاساتذه المتدربين، وكنشكروها كذلك لانها هي دائما تغطي اشكالنا النضاليه سواء المحليه او الوطنيه. اللي نقدر نقول هو انه من خلال التساؤل ديالك هو ان التنسيقيه الوطنيه بطبيعه الحال اولا عفوا القطاع ديال وزاره التربيه الوطنيه هو كيعرف مشاكل كبيره جدا منذ يعني الاستقلال ديال المغرب. من اول وزاره ديال التربيه الوطنيه هو كيعرف يعني مجموعه من المشاكل، والدليل على ذلك هو مجموعه من الاصلاحات اللي دارت وكلها باءت بالفشل. فالان نحن القطاع ديال التعليم ولا قطاع وزاره التربيه الوطنيه كيعرف مشاكل كثيره، منها المشكل ديال الترقيه بالاجازه، منها المشكل ديال لحد الان اللي كيقولوا انهم باغيين يديروا فرنصه المواد العلميه في الوقت اللي كانوا هازين الشعار ديال التعريب في مراحل معينه. فنحن كتنسيقيه وطنيه نقول على ان هذه الاصلاحات كلها هي اصلاحات باءت بالفشل، والمساله ديال فرنصه العلوم العلميه المواد العلميه ما هي الا دفاع للوبي الفرنكفوني على المصالح ديالو من داخل الدوله المغربيه، دفاعا على الامتيازات ديالو من داخل المغرب. فنحن كتنسيقيه وطنيه نرفضها رفضا باتا، لان الا مشينا في هذا الاتجاه اولا خصنا اطر
التربويه، وخصنا اساتذه يكونوا مؤهلين اولا في هذا الجانب ديال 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 التدريس باللغه الفرنسيه، في الوقت اللي كنلقاو على انه المواد لحد الان جميع مختلف مراكز ديال التكوين هناك الاستاذ المتدرب يتلقى التكوين ديالو باللغه العربيه، بالاضافه الى الاساتذه الممارسين هما كذلك مكونين باللغه العربيه، الشيء الذي ينعكس سلبا على العطاء ديالهم مع الابناء ديال الشعب. وبالتالي نقول على ان هذه المساله ديال الفرنسه ما هي الا دفاع ديال اللوبي الفرنكفوني عن المصالح ديالو، نرفضها كتنسيقيه وطنيه من موقعنا، وتحيه. شكرا لك.